بالأسهاب، ما الداعي الغبنة بالذل القتيم؟ طالب من فضلك يا كريم الكرام، توجه لي سيدي أحمد يطلب على الخديم، والدنيا بيا يا ربي وانت كريم. الله يا شومي يا حور الطالب، يا جمري يا فرقة طالية، يا كلام القصر يا رب الدار.
يا ملا
الفلاح لبغله وطنا جانيك عودة الأقراح شورا غرامي حاجة السلاح شورا وطاروا موجودة بسكاح وطار موجودة أسيدي الملاح جيتان غيّد ظاهر بلاح طب صلاح يا فينا من غندا طب صلاح يا فينا من غندا أفاش نطاح سرجة للمعنى دمت صباح الفاز ربي رقيب حبيته في قصده أما الساكن جيب تحت عودة زهر الشبيب لونا غريب وتوقتيها العدة أباي المحليب الكعبة يلمع شمس الليب ليس الهيب من نادها جاء عمدا ليس الهيب من نادها جاء عمدا أصابع الصيب من سيدي للوعد القريب نبع طبيب بحضر يوم الشدة الحق راح شوارا غرامي حاجة بحر طبيب كون الله
بريش يشعل أقوى جهدا من عنده.
لا فيها قانا مرادا مطبعا
وقلبي بغرام مدبر عقلي ما زال مش راجع مزايلة فناك مهبل مثلي ما بولا تخلع غالي الطانو الحوال وحلو عيوني لكن تدمع ليا قداك يا رجال بتم حنتي مليا وغرام وكادني طوال من دون أصحابي مغبى عنه ما صار حلال قلبي مش بيبي ولا عن سيدي نشعر ونسال ونحادي بكامل الطباع ونعظم صاحب الكمال طبا للهالك النافع وباغي من حضرك والنال مقامه للخديم واسع وبحوره طافها جلال لاخلال الهول فيه طامع عاصي وحمولي اثقال ما عندي شي سنيد يشفع ولا لي من اخر ابعال هارب للصيد بهنا منع لا نعطي دين ولا اسود نادخري العيد بفادة يسجالي بكل حال بحرف وبالبحور طالع غطى الاشعاب والجبال نورا للحابين ساطع قمرة ماهوش هلال افهم ذا القول يا السامع هذا نص الرسول قال من يدخل عندنا تنفع ومن حب العيد قاعنا من حب ويا انجا قبر من لمحه لا يرى ويا جا لا يعطي المديان يا شبي فرجا في جنة وجنا ما يطلب يا ناسجا من فضل المنا قيد مشروع يطلع بالدار وقصوره تزيا متعلي برجا وحواره صبيا يا تقطال وجانا وجا محجوبة في المكان من تبر السارجا ونفس كل الوان يا جبا وقمانا من فضة مرجا تشبع بيض ضده لا قدامه ولا براه لا من يقدر يقيس جوده من ينظر في تشباه من حب العيد قام سادة ومن دار طريق تغنه نقمر شاور بإرادة والفارق سيدنا ملاه لا من عوام قاس حده والملك فيها ارتكبه نالوا من عاشقين ورده
يندم من سورنا خطاه ثابت هذا كلام جده ومن كذا فيه خلاه لكوان الخاف يا ليلى وهب له خلق عطاه احمد من كنوز مده من خمر صاب يا سقاه رسل سيد الوجود جده رفع التجار من اسمه اللي ذاهب العيد رده في الظلمة طاطيه وخلوقي حافسين عنده مالك مجلوب في هواه قلبي مثل الحديد صده مو جيله صبت لادواه سوق لاباتي قهده بجناح طاير معاه مش على دواه في جاشي جده لا تقطشنا نصبر كل دانا هو مجبوب محاصه مثل الشكر ما يا عظمى ما يا نكبر جابوا لينا الصبر يا منه حاضر وغابت ويا راه يا حمان وكان الصبر نبغي ليه اجرى مجدوب القصه اولاد رقاب الرايه اعل بي العنا اشكر مسكوا عني بالقايم نشعر ويا مغبوب الرايه يا تربح ما تنخسر تدي كل اطمار للشيخ الجوال في جنه مطره بس ما نتمنى خير والمولى فتاح لابد من قبر مظلوم يستنى فيك يا غرور مهلا وفيك يا ابن ادم هز السلعة الاكبور خاف من الحق راك تسلم وتبعني بهذا الشور حاذر النبط راي تظلم والدخل ساف البحور اياك الدهر راو يندم وايام ناقصة الدور والدنيا كل حين تادم وبليس الخدم تاجور هو للنفس عاد حاكم وشهود وناقل الزور واصحابه في غير تخدم والجمل كل الفجور خايف من نفسي يتقدم يديها بليس بالسحور والدربين على المظالم يعجب الاب والسرور وعليا كل حين تهجم وتقول لي للعدم نفور لا رجعت لا بيت تحشم لا خافت من ظلمة القبور قد غرت بيا يا ناسي الحظة نفسي مدعية خرجت لي بالقار قالت لي هيا بطل هذا الكار اتبعني نايا وبليس المجرى قلت لها انتي درت شغل العايا تبغي المعصيه وغضب الجبار يا نفسي هايا ما نحكي لك ما صار كوني صلايا ودومي على الكار جبتي حاليا والمولى غفار ما بك انتهي ما ريتي الابرار شكل علي القرب للمختار غرف مبنية شقت الانهار تعجب محظية حورية تبكى والطايع يختار ما بي
فيك انتي يا ومقريتي الاسطار انتي معمية من القلب والابصار تجري للسهاية وروحتي للنار شفيتي فيا عدياني الفجار ضحكوا علي مدلوني الاشرار مطلب مولاي عالم كل اسرار يا عبو ما بيا نبدي ليك Thank you.
قاع يسمع القطر صافي الحالة يزيان عن كل مطبس يد وحاد به وكمالة كما البدر سر أساسة سلطان هو بالأمالة بحره من الكون يجبي داسيد ولما تضرب الدالة خلق الحرب تزرع عجاه بثمار فالة ومن كان جعل يشبع سيد ومن جاه ربي جمالة محقوق منه تنفع القليل ولا مالة الموسى بالدين يدفع سيدي ويصرف عند الفضالة جبار كسر عادي كدع يلوح العصايد غدال غايب نده بيك يرجع سيدي فرحان يجمل عيال شريف الحصر يشفع جد أطال وكال كل من هرب ليك يا ابن أسيد وصرخة قلب ورجال يهدم كما صيد لدع إذا زامت الرد جبالة ضرب بالكف يخلى أسيد ويقتل لابن سال قربان منه توسع لا من فلا في جدالة يلفى كما الطير مثل سيدي نبقى حميش بلدي شيخ مولى الطريقة يا سامع ذا القول وشد يا سامع ذا القول أصغى عن قطب بحر المهاني ختم به مجمع أصل الله سيد وطول المدى والزماني جعلوا خليفة مفتاح كنزت كنز بالأولي كما البرق تصحيبوا لا حسيني نجام صحي الحوال عمل اقبل وكل مطراح وتحرق مالي سواني زيت وعنب دلواح سيد ومشمع صوت الغصان لنظر حافل وتفاح والورد والسهر تاني عود لقرنفل اذا فاح سيد والمسك حين الفان الزرع ما تقل ارواح ونخيل صلب الحالي حابل بثمار يسمع حسيد ومطعم خير البنان هذه وصاي للمداح ونعى قطرة ضمحاني عن قطرة الله حسيدي والبعد ونقسان لا صبت مده جولاح سيد مسير ورضان الجود المجابات وشيا حسيدي وننا داقولان كل وقت نركب ونرتاح وبعد الصلاة زيتان أنسير معنشون لرياح أسيدي نفسي لحقران حين الضوال ملجم لاح والفجر وقت الأذاني الشمس عمت البيطاء أسيدي حتى البشر جان من بلاد راس الصلاح أسيدي حققت أبو عياني رأيت مقام Thank you.
الأقوال وانشد عن شيخ مولى الطريقة في فاس داخل المفسد سيدي وربط بغلته بالوثيقة. البعض قالوا مفسد لم تعلم الخليقة يلقوا عالم مجند سيدي وطريقته عن حقيقة. السلطان دز المقاديم خدام جاته وضيقة طلب سيدنا ليه تقدم سيدي على الوطن الوثيقة. إذا كنت عالم وتفهم وتطلع ما بالوريق علمت الكل تصمى سيدي وتسأل المطيقة. سيدي على النحو يفهم مسق كاس رقيقة ظرف السماء الفوق واصعد سيدي بالوحشه الحقيقة. ليه يقرب مكان يبعد والخلق عنه حليقة الجان من فاس بعد سيدي والأنوار تبقى شريقة. من سال محمد سياد في الصفقة واللحيق من شاب وجه استسعد سيدي يربح الواثق طريقة. سيدي البدر في الليل ذل سراج وظلامي لانوار مثل القناديل سيدي وزين الباء والزام شريف له التماثيل جد علي بطل دامي قتل في كل باقي لا سيدي الجاحد بدر التمام. سيدي كما النهر السياد من نور واكل ظامي اتورد الجوع ومراحيل سيدي تسقى صاحب لكامي منون دم قمح وبسيل بداقوت حب الطعامي قصدوه لو طال لكي على سيدي العروبة جات ويامي من اخبار وافي بلا كيل لا مرض لا وجمال هذه بصاي لتماثيل يا سيدي عن قسم جاي الكلام. يا سعد من عاش ومزيل في ماضي حول عامي بن سالم الجاك تغيلا سيدي مظلوم يوم الخصامي تضمن ما هلك كلامي بلنشاد عن قطب عالي مقامه نصيبه بيوم لو عاد سيدي والحشر يوم القيامه. كل مرتفار يربد الزاد لمسير والله بقامه وكل اب يطري الاولاد سيدي دايم مجدد احزامه. الشيخ يحضر ونشاد ومن يعند هذا ندامه حمار وجوه بعد انت سواد سيدي ربي مصدق كلامه.
ويكون فيكم الغرق الواش الواد واريق ميتين قامة لا يخاف من كثرة الأجناد سيدي ومحال ترك العجامة فرانسي سهدي الأسياد حفات كل مقامة خاتم لولية ولو كاد سيدي سعد دخل الإزمان إذا كان ما هو مش حساد واللي حزاب الندامة من شاد ذكره ولو راد سيدي هو حي يسبح مقام ويحاسب على قدر لجهاد سيدي حتى يخلص الماء ما كان فيه.